فوندا شوف، وهذو الناس قربوا شوية من البارك، قربوا اصاحبي من البارك. انتم مالكم اصاحبي؟ صافي، هذا البارك وغادي يمشي، الله يستر. وراه هذو من عمالهم. شوفوا البارك، شوفوا عباد الله، شوفوا اللي تصبحوا راقدين وتجوا للبحر تقول له اعطيني ديالي واعطيني مرق لي صندوق ومرق لي هذه ورزقي وما نعرفهاش وخيري وديالي وبحري وزعتي. ها البحري مسكين اش كيوقع له، انت تجي تديها باردة. وشوف انت اللي قاعد راقد وكتقبضها باردة، كتقبض 60% باردة، الله لا يسمح لك. شوف شوف البحرية، شوف شو البحري غيموت، شو البحري دين امو حياته عذاب ما عندهم مو قيمه. شوف، يلا مول الفلوكه، يلا توصل. يلا ودي. شو البحرية، شو ناري ناري، غيطيح شي واحد، ناري غيطيح شي واحد بسخط الوالدين، غيقلبوها، دعيناهم من الله. مباركات الحسين بس. من هون من هذا المنبر تحية لهذا مول الفلوكه، فلوكه ديال السيرك واحد ديال الحسين، اللي صراحة والله الا دار مجهود كبير، الله يعطيه الصحه، والله الا مقاتل، والله الا نحيوه ويجازيه الله مولانا. ها هو الباركو. انت يا انتم اللي راقدين ورجالتكم مشوا يبحروا وتقولوا الجايب جاي خانز من الحوت. ها فاش كيضرب تماره مسكين، شوف شوف بين الحياة والموت وانت تقول جايني ريحته خانزه من الحوت. شوف الرئيس كان عليه اخر واحد يطلع هو الرئيس، نجو المعقول خاصو يعود باش يعود خصيم، هو اخر واحد يطلع، غير هذا ما طلع على خير، طلع في النص. غير ما عليناش، دابا كنشوفوا غير حياة البحري ونشوفوا المعاناة اللي كيعاني، وهذا نموذج. ها انت كتشوف على طلع كل شيء، طلع كل شيء، واش طلع كل شيء؟ انا انا باغي، انا وانا باغي. عندك غير الحمد لله طلعوا البحرية كاملين تقريبا. واش طلع كل شيء يا؟ واش طلع كل شيء؟ الباركو ما في شي حد ناعس الفوق شي وزة. الحمد لله على سلامة، الا ما كانوا نساو شي حد والله اعلم، شي حد ناعس ولا شي. ها هو البيركو، ها هو البيركو رانا مقابلينه. اللي نقولوا لا اله الا الله، هادشي قدر الله ما شاء، قدر الله ما شاء، شي حاجة كتبها مولانا. الحمد لله منين ما مات حد، الحمد لله منين جات الله في باركو. هذا هو بودراع اللي كان سميتو الرباط في الجديدة. بودراع والرباط اللي كان الرباط ديال الدار البيضاء ديال كازا. هو الرئيس ديالو. مع الرئيس هنا هو. احنا خلينا حوايجنا في هذا البارك وسمحنا في البوط، سمحنا في حوايجنا والناقص، الله لا يرحمهم. وتاكدوا تاكدوا تاكدوا، وجا جا البيندو، جا كاين. وشوف ياك ما ناعس شي واحد في البارك واه. واش هذا المنزل ينعس؟ وشكون اللي يعرف؟ راني نعاود الرسالة مولي نوجه رسالة لهذوك الناس اللي جو يتعداو والله حاقرين البحري، والله يقولوا عنه مجرد شي حاجة اللي هي زايدة على الارض. فعلا تاكدنا منها اليوم من خلال هذه التجربة اللي جربناها، حضرنا لها وعشناها، والحمد لله على سلامه هذو الناس. هذه البحرية كاملة اللي الحمد لله. ها واحد كاع من الخلعة بغا يطيح، صافي مالك يا ودي. راجل تلاحيتي من الفوق وقيمت خليتنا احنا نحن. انت مريض، انا راه مشيت خليت لباسي وخليت كل شيء فوق لحت البوط، انا ما كاين اللي عطاني sauvetage، ما عقلوش عليا البحرية. نقولها البحرية ديال بوذراع عطاو السوفطاجات لصحابهم وما عطاوناش حنا السوفطاجات. يلا مباشرة في ال live قالوها. انت بحلاس، انت بلاق، انت مذوك البلاقه يعطوك sauvetage، انت مصحابه خنوش يعطوك انت. لا لا ماشي. ها منصور داير الصفاره وطلع. هكذا كاين. فرحانين على سلامتكم، على سلامتكم. انا عوام نعوم بلا sauvetage، انا كرتوني ياك. على سلامتك الحمد خويا. لله والشكر لله. على سلامتك خويا، على سلامتكم. انت بحال انت ال boat ديالك جبتو قولبتوني. هو كلشي جبه فرجي. ها هو كيف وندي، ها هو الباركو، ها هو ما كاين على الخاوي وال boat. فين حسن فيك انا؟ فين مشات؟ ال boat ديال الفراجي طلع. شوف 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 شوف. صورة حية. اللحظات الاخيرة البودراع، اهله مساكين. ولا الرباط. الله يكون في عوانهم، ما نعرفهم. هما الرباط ديال من هذا بودراع؟ ديال الفوفاش. خير سبحان الله، لا خير. ايوا لا اله الا الله. انا وعساكم واحد. جزاكم واحد الفرج. لا اله الا الله. اش قدر الله وما شاء. حسن فيك انا. اوك الباركوات يلا رجعوا وفلا يلا رجع فين تفوند الباركو. مالين في الاول ما كاين اللي بغى يجر الباركو، ما كاين اللي يسوق له. السلك واحد اللي كاين باقي. خاص شوي. باقي رابط فيها صاحبي. وباقي رابط السلك ما سامح فيه. ونساو الباطل خاصنا نسكتوا داك الشيء صاحبي. يصدق جارو معاه يقطعوه. لا والله ماني عوام مدة سعيد، والله كون حفظنا مولانا ما متنا. ما لو كان هبط هذا الزمار بينا صافي. جروها حيدوها ودي من ما كاين كاع شي بحري عوام. حيدوها من المسجد يا صاحبي. الصيد صافي راه خطر سيجروها. ديروا ليه العلامة هذا دير الحجر. هذوك اللي جو يقلعوا من البحري ديالو، نتمنى عنكم تاخذوا عبره من هذه. راهو البحري مسكين، راك شفتوا المعاناة اللي يعني ما شفتوا لقطات منها. ما داك الشيء المباشر، موقف اللي عاشر انسان، موقف اللي مصور، التوثيق ما كيبين كل شيء. جاب الله. تجربه عشناها اليوم على ان شنو نقول لكم، ما شاء الله عالم البحر عالم خطير، بالرغم من الخبز اللي فيه الا انه عالم شوية ما هو عالم يصلح لا للرجال. انا ما ارتحتش في la bande. راجل ما هو صنديد ما يصلح يطلع على البحر. وهذوك اللي يجيو يقريسوا الناس ويقلعوا منهم ديالهم وعطيني ديالي ويخبطوهم بالكناشطات ويزمقوا عليهم وحوتي وزعتي. نتمنى انك كنت عشتوا لحظة من هذه اللحظات البسيطة اللي تقول بالناقص ان احنا فتنا سبقنا بذاك الشيء حقيقة باش ما نجحتوش. كنا حتى حنا كاعنا الامر سهل، كاع البحري غير كيمرض كيجي الحوت، كيجي الحوت الراس وراسه في وسط الشبكة وهو راقد. ولكن البحري راهو طالع على البحر في عالم الموت طاير به لا الماء. تكون عوام، تكون بطه، تكون امك وزه، تكون اللي كان، تكون خالتك شرنه، تكون ما غاديش تزطط راسك في هذا الشيء، في هذا العالم هذا. شوف وقت صعب ما كاين اللي يعقل عليك ما وراسك. احنا حاليا في اللحظات الاخيرة بوذراع مسكين، الحمد لله على سلامة بحريته والطاقم ديالو كامل. واش اللي نقول، قلنا لكم قلبوا لكم شي واحد نعس. voilà فين هو الرئيس يعرف بحرية ديالو؟ والرئيس حنا بحرية معاكم، حنا مالنا معاكم. هو ال grillage، هو ال grillage، ودير دير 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 l'appel. هو ال grillage ودير l'appel الشريف. واش خاص يقد مسؤوليته، يقد مسؤوليته، يدير l'appel دابا. هذا ال grillage هذا الله ينعس. انا كاين شي واحد بينعس هذا. صنبا ما هو معانا ودي صنبا ما هو في هذا البارك، صنبا في بارك ثاني ندي عنه. الله يسلمك خويا صلاح. احنا لا متطفلين كاع صراحة، كنا في باركو ثاني ما هو باركونا باش نعودوا واقعيين. واخا هادشي ما هو قانوني، يعني طلعنا جينا طلعنا لا نعاونوا، راه والباركو درك كيهبط صافي، جينا لا نعاونوهم وطلعنا من الباركو عندنا وطلعنا عندهم هما باش نتعاونوا ونقصوا عنهم الماء وداك الشيء. هاي اللحظات الاخيرة، هو الباركو كيفوندي صافي، الباركو مشى، الباركو مشى. شنو كان باقي فيه البحرية؟ وانا بغيت هذا ال grillage يدير l'appel. واش نتوما عندكم grillage؟ واش grillage ما هو كاين؟ هو يدير l'appel مال مو هاد ال grillage كاع ما يعرف يدير l'appel. كيعرف عيط لي ما في la glace. اه. كيعرف عيط لي ما في la glace. وال grillage وكتعرف تعيط لعباد الله في la glace. حسب البحرية ديالك ودا كاين شي حسب البحرية ديالو. راه هو ال barco تفوندو، ها هو ال barco كيهبط، ها هو ال barco كيهبط، ها هو ال barco كيهبط. كتشوفوا عثمان تفرج السوداني عرشي. انا كاين انا الدراري ديال السلكه واحد. ها هو ال barco مشى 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 حسب فين كاين. باي باي. وما تكون لك يقدر شي واحد، كل شيء ممكن الشريف. كلشي ممكن. ما خسر والو، ما خسر والو الى دار l'appel. وحنا كاع هذا ال grillage يطيروا، بغيناه غير يدير l'appel، ما قد يتكلم. صافي ال barco هبط، هو منين هو يقلع مولاه. ها هي اللحظات الاخيرة لل barco. ها هو هبط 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 هبط. حمدنا مولانا، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله. اللحظات الاخيرة البوذراع. هذا راس مال ديال الناس وراس مال ديال وحدين. الله يكون في العوان. شي تبرده في الروح، شي تبرده في الماده. الدنيا هي هذه. صافي اخر شيء، صافي مشى مشى ال barco وداعا. شفتوا الاخوان اللي كتدي شي ماو ديالك، نتمنى انك تعود السبع وتعود في اللحظات الاخيرة، تعود في هذه الظروف وشوفوا كان اللي يتغير شعورك ولا اللي يتم على ذاك الشعور اللي كنت عليه ديالي والبحري ونسبوا البحرية نعرفوا عنهم يطيرهم. فيهم وحدين رويخيين ماني جاحدات وفيهم وحدين منافقين. غير هذا الشيء في العالم كامل ونعرف عنه عالم خبيث، البحر عالم خبيث. هذا هو فلا بارك السالك، السالك واحد، السالك واحد. تحية للسالك واحد من هذا المنبر. صراحة هذا ال barco معروف، ما كنتكلمش على الطاقم، ما كنتكلم على ال barco بصفة عامة لأنه معروف مواقفه. دائما هو اللي كيجر أغلبية الباركوات كيكونوا en panne، دائما عنده مواقف زينة. غير البحر، البحر عالم وعر. اي مكان هذا بجدور. على سلامة. الله يسلمك خويا زكريا، الله يسلمك خويا سماد العرشي، الله يحفظك، الله يسلمك، الله يسلمك خويا عبد الله. هذا الشيء خوف بوجدور، بوجدور هذا الشيء سواحل بوجدور، شي تقريبا شي 10 الميال تقريبا، على 10 12 ميل تقريبا، 8 الميال ياك، 8 الميال على ساعة. ساعة مقلولة هكا. ساعة قلق اسماعيل. تقريبا على بوجدور. هو سيدي معروف حتى هو يلاه جا barco بقى الكرش، ها هو كتشوف غير الكرش ديالو هو اللي بقى، الشبكة والخاوي الفوق. قول الدبش البوط ديالي انا غيكون باقي تما. وما قدوش تصيفطنا دينا الهند نقلبوا على شي بوط. على مشينا البوط في سبيل الله راه 400 درهم خاصنا نقلبوا عليها. الله يسلمك خويا فؤاد، الله يسلمك، الله يسلمك خويا بجاريفن، الله يحفظكم. الورقة الاخوان كاملين. خوك المسلم كاع في هذه اللحظات ما يقدر لا يعود يبغي لك الخير واخا تكون عدو. الله يسلمكم وينجيكم. نتمنى اعلان هذا ال live تتم اعاده النظر في هذا القطاع، قطاع الصيد البحري. هذا القطاع اللي هو قطاع كيقولوا مهيكل، هو قطاع غير مهيكل، مهيكل ورقيا وغير مهيكل على ارض الواقع. وقطاع فيه الخبث، فيه.